لطالما سحرتنا الطبيعة بجلالها وغموضها. فمن قمم الجبال التي تعانق السماء إلى أعماق المحيط المظلمة، ومن الغابات المليئة بالحياة إلى الصحاري الممتدة بلا نهاية، يقف كوكبنا شاهداً على روائع الكون الحي. في هذه الرحلة الوثائقية ننطلق لاكتشاف أسرار كوكب الأرض ونكشف خيوط الترابط الخفي بين جميع الكائنات. نستعرض النظم البيئية بتعقيداتها المدهشة، حيث يعتمد كل كائن حي على الآخر في رقصة بديعة من التوازن. سنشهد مشاهد طبيعية آسرة، ثلوج تهبط برفق، براكين تنفجر بقوة عارمة، محيطات تموج بالحياة، وعوالم دقيقة لا تراها أعيننا، لكنها تحمل أسرار البقاء. وسنرفع أنظارنا إلى السماء، حيث يذكرنا الفضاء الشاسع بمكاننا الصغير في هذا الكون العظيم. لكن هذا الجمال ليس مجرد زينة، إنه أساس حياتنا. فالتنوع البيولوجي من الكائنات المجهرية إلى أعظم الحيتان هو شبكة الحياة التي تمدنا بالغذاء، بالدواء، وبالموائمة مع كوكبنا. النباتات تنقي هواءنا، الأنهار تجدد ماءنا، والأنظمة البيئية تحفظ مناخنا متوازناً. غير أن هذا التوازن هش. أنشطة الإنسان من إزالة الغابات إلى التلوث وتغير المناخ تهدد بانهياره. فكل خسارة لكائن حي مهما كان صغيراً هي خيط ينتزع من نسيج الحياة. من خلال هذه الرحلة لا نحتفي فقط بجمال الطبيعة، بل ندرك المسؤولية العظمى أن نصبح حماة لهذا الإرث الكوني. فالحفاظ على التنوع البيولوجي ليس خياراً، بل هو ضرورة لبقاء الإنسان والأرض معاً. انضموا إلينا لاكتشاف روائع العالم الطبيعي، رحلة ستغير نظرتكم إلى الحياة وتلهمكم لحمايتها قبل فوات الأوان. من الغابات المطيرة الشاهقة في الأمازون إلى الامتداد اللامتناهي للسافانا الإفريقية، تنبض النظم البيئية بالحياة كنسيج بديع من العلاقات الدقيقة بين الكائنات وبيئاتها. كل نظام بيئي يحمل بصمته الخاصة، مناخ متفرد، تربة مميزة، تضاريس متباينة، ومعها تولد تنوعات مذهلة من النباتات والحيوانات والكائنات الدقيقة، كل منها يؤدي دوراً لا غنى عنه في حفظ التوازن الدقيق للطبيعة. في أعالي الأشجار تتأرجح القرود بخفة بين الأغصان، بينما تملأ الطيور الفضاء بألحانها. وعلى بعد آلاف الكيلومترات في قلب المحيط تنبض الشعاب المرجانية بالألوان كمدينة تحت الماء يسكنها ملايين المخلوقات في انسجام بديع. في أعماق المحيطات كما في قلب الغابات نجد أن كل نظام بيئي هو عالم مصغر للتنوع البيولوجي على الأرض. قد يبدو اتساع هذه العوالم مرهقاً للعقل، لكن في تفاصيلها الدقيقة يكمن الجمال الحقيقي وسر الطبيعة الأعظم. إن التوازن الدقيق بين المفترس والفريسة والشراكات التكافلية التي تربط الكائنات بعضها ببعض ومرونة الحياة في مواجهة التحديات، كلها شواهد حية على شبكة الترابط الكوني التي تجمعنا. لكن استكشاف هذه العوالم يقودنا أيضاً إلى إدراك الوجه الآخر، أثر الإنسان. إزالة الغابات، تلوث المحيطات، تغير المناخ، كلها تحديات تهدد هذه الأنظمة الهشة وتذكرنا بمسؤوليتنا في حماية هذا الإرث للأجيال القادمة. ومن النظم البيئية إلى الظواهر الطبيعية، تستمر الأرض في إدهاشنا.
من رفرفة جناح فراشة صغيرة إلى هدير بركان يقذف حممه إلى السماء. تأسر هذه الأحداث حواسنا وتثير فضولنا. في عالم الطقس نشهد رقصة الغيوم المهيبة، عنف العواصف ورقاقات الثلج التي تنسج لوحات من الجمال العابر. هذه المشاهد التي تصنعها التفاعلات الدقيقة بين الحرارة والضغط والرطوبة تنظم سيمفونية متغيرة لا تتوقف. وحين يلمع البرق كخيط من النور يربط السماء بالأرض، نشعر بقوة كوكبنا الحي وبمدى صغرنا أمام عظمته. يتنوع وجه الأرض بتنوع أخاذ يسحر العيون ويأسر القلوب، من غابات الأمطار الاستوائية الكثيفة التي تغطي ملايين الكيلومترات في حوض الأمازون وحوض الكونغو، حيث تتشابك الأشجار كأنها جدار حي يلامس السماء، إلى الغابات الصنوبرية الشاسعة في شمال الكرة الأرضية الممتدة ببرودتها وصمتها العميق عبر مساحات لا يحدها نظر. ومن هناك تنفتح الأرض على سهول مترامية بلا نهاية، سهول تحتضن الأفق بأكمله. الغابات وحدها تمثل أكثر من نصف الغطاء النباتي على الكوكب. غابات الأمازون على سبيل المثال تحتوي على أكثر من نصف الغابات المطيرة المتبقية على الأرض. أما التايغا الكبرى الممتدة في سيبيريا وكندا فتغطي ما يقارب 17% من اليابسة العالمية. وفي المقابل تمتد السهول العشبية الهائلة مثل السهول الكبرى في أمريكا الشمالية على مساحة شاسعة تصل إلى 700 مليون فدان، أي ما يعادل أكثر من 2,800,000 كيلومتر مربع، تتوزع بين الولايات المتحدة وكندا والمكسيك. هذه المساحات عوالم حية تحتضن آلاف الأنواع، تحفظ توازن المناخ العالمي بتخزين الكربون وتنقية الهواء، وتبقى موطناً خصباً للحياة البرية وللمجتمعات التي عاشت على أرضها منذ آلاف السنين. غابة الأمازون، الأمطار المطيرة في قلب أمريكا الجنوبية. في أمريكا الجنوبية تمتد غابة الأمازون المطيرة، أكبر غابة استوائية مطيرة على وجه الأرض. يغطي حوض الأمازون مساحة شاسعة تقدر بحوالي 7 ملايين كيلومتر مربع، منها 5 ملايين ونصف المليون كيلومتر مربع من الغابات الكثيفة التي لا تنقطع خضرتها أبداً. يتدفق النهر الأعظم نهر الأمازون عابراً أعماقها، بينما تتشابك فروع الأشجار العملاقة كأنها سقف أخضر يحجب السماء. مناخها حار ورطب، وتغمرها أمطار غزيرة تتراوح بين 1500 إلى 3000 ملم سنوياً. أما درجات الحرارة فتستقر في الصيف بين 26 و 28 درجة مئوية. تحت هذه المظلة الخضراء تعيش أكثر من 390 مليار شجرة تنتمي إلى نحو 16,000 نوع نباتي، وفي أعماقها تتحرك الحياة بلا توقف. طيور زاهية الألوان مثل الببغاء الجوري، وثدييات برية كالثعالب والجيكود، إضافة إلى مئات الأنواع من الأسماك التي تعيش في مياه الأنهار العذبة ومصباتها. هنا تجري أعظم عملية بناء ضوئي على الكوكب، تنقى بفضلها الأجواء وينتج الأكسجين وتخزن كميات هائلة من الكربون.
ولم تكن هذه الغابة يوماً صامتة، فقد اعتاد نحو 47 مليون إنسان على العيش في أحضانها، من بينهم أكثر من 2,200,000 من السكان الأصليين الذين ورثوا الغابة أباً عن جد، يعتنون بها كما لو كانت كياناً حياً يتنفس معهم. في الجانب الجمالي تبدو الأمازون كعالم غامر بالأخضر، حيث تتسلل أشعة الشمس الذهبية بين أوراق السرخس العالية وتسقط برفق على ضفاف نهر الأمازون المتلألئة. هناك تقطف الفواكه الاستوائية دروب الرحالة وتملأ هدير المياه وثرثرة الحياة البرية أرجاء الغابة، فتغدو كسيمفونية طبيعية لا تنقطع. ومع ذلك تواجه هذه الجميلة العملاقة تهديدات جسيمة، فقد أزيل نحو 17% من غابات الأمازون بالكامل منذ عقود، وتدهورت نسبة مماثلة بفعل الحرائق والرعي الجائر والزراعة المفرطة. إن استمرار إزالة الغابات بهذا المعدل قد يقوض الدورة المائية الطبيعية ويهدد التنوع البيولوجي الفريد، ليضع النظام البيئي برمته على حافة الخطر. غابات حوض الكونغو، إفريقيا الاستوائية، في قلب إفريقيا، حيث تتدفق الأنهار وتتشابك الأشجار. تمتد غابات حوض الكونغو، ثاني أكبر غابة مطيرة استوائية بعد الأمازون، تغطي مساحات شاسعة عبر 9 دول في وسط القارة، وتتميز برطوبة عالية ومناخ استوائي حار تغمر سماؤه بالأمطار طوال العام. تفيض هذه الغابات بتنوع حيوي رائع، إذ تضم نحو 5 الأنواع البيولوجية الموجودة على كوكب الأرض، فهنا يعيش أكثر من 400 نوع من الثدييات و1000 نوع من الطيور و700 نوع من أسماك المياه العذبة. ومن بين هذه الكائنات الغوريلا الغربية، الشمبانزي، الأفيال، التماسيح، وحتى الغزال الإفريقي الرشيق. أما عالم النباتات فهو لا يقل إدهاشاً، إذ تضم الغابات نحو 10,000 نوع نباتي، 30% منها مستوطنة لا توجد في أي مكان آخر على سطح الأرض. بين نخيلها الباسقة وأشجارها العملاقة ذات الأوراق العريضة تنبض الحياة كما لو كانت غابة لا تنتهي. وتلقب غابات الكونغو بالخزان الأخضر للكربون. في المناطق الاستوائية فهي تعد أكبر مخزن للكربون المتبقي في النطاق المداري على كوكب الأرض. أشجارها الكثيفة تمتص كميات هائلة من ثاني أكسيد الكربون، محافظة على توازن مناخي حاسم للبشرية جمعاء. لكن ورغم هذا الجمال الساحر، تتعرض الغابات لضغوط متزايدة، فالنشاط البشري يفرض نفسه بقوة. الصيد الجائر يهدد الغزلان والقرود والغوريلا، التهريب غير المشروع يسرق من الغابة أغلى كائناتها، والرعي غير المستدام والزراعة وقطع الأشجار الجائر لبناء الطرق والمشاريع التعدينية كلها تهديدات تنهش قلب الغابة. إن استمرار هذا العبء قد يفقد غابات الكونغو ثباتها ويعرض وظائفها البيئية للخطر، لتفقد البشرية بذلك موائل لا تقدر بثمن من الحياة البرية. الغابات البورالية في كندا، الغابات الشمالية. تمتد غابات الأركتيك والشمالية في كندا والمعروفة بالغابات البورالية عبر شمال البلاد على مساحة شاسعة. إنها مكون محوري لأكبر الغابات المتصلة المتبقية على سطح الأرض. تبلغ مساحة الغابات البورالية في كندا حوالي 4,300,000 كيلومتر مربع من الغابات البكر، ما يجعلها ثاني أكبر مساحات غابات متصلة بعد الأمازون. المناخ هنا قارس، البرودة شتاء تمتد فيه الثلوج لشهور طويلة، وصيف معتدل مصحوب بهطولات مطرية.
تهيمن على هذه الغابات أشجار الصنوبر والتنب والأرز، إضافة إلى الأشجار النفضية المتفرقة. تعد الغابات البورالية موطناً لكثير من الحياة البرية. هنا تنتشر مجموعات من الغزلان الكندية والدببة البنية والسوداء والذئاب والسمور والوشق الكندي، إضافة إلى ملايين الطيور المهاجرة سنوياً. كما تحتضن هذه الغابات ثروة هائلة من الطيور المغردة التي تشق السماء كل عام في رحلات طويلة عبر القارة. يحمي الطين والطبقات الخثية الصلبة هذه الغابات، إذ تحتوي على 12% من أرض كندا من البرك والأراضي الرطبة التي تخزن كميات ضخمة من الكربون، مما يجعلها عاملاً مهماً في تلطيف المناخ العالمي. في مشهدها الطبيعي الهادئ، تبدو الغابات كامتداد أخضر للمستنقعات والبحيرات، مع صفائح جليدية وجداول صافية. وفي الربيع تنهال الزهور وتتردد أصوات الطيور، وتتجدد الحياة مع هطولات مطرية غزيرة تشد الأرض للخصوبة. لكن ورغم ضخامة حجمها، فإنها ليست بمنأى عن التهديدات. أنشطة القطع الجائر للأخشاب وتغير المناخ والحرائق البرية بدأت تتآكل مساحات من هذه الغابات. يحذر علماء البيئة من أن عدم الاهتمام بإدارة هذه الغابات بشكل مستدام قد يؤدي إلى انخفاض ملحوظ في أعداد أنواعها البرية وإطلاق الكربون المخزن في الغلاف الجوي. غابات تايغا في سيبيريا. الغابات الصنوبرية الروسية. تهيمن غابات التايغا الصنوبرية على معظم سيبيريا، وتمتد غرباً حتى جبال الأورال. إنها الحزام الشمالي الكثيف من الغابات الصنوبرية المتواصلة، ويعرفها العلماء بأنها من أكبر الأنظمة البيئية البرية على وجه الأرض. تغطي أنواعها المتنوعة من أشجار الصنوبر والأرز والنيم والأولدر ما يقارب 17% من مساحة اليابسة العالمية. مناخ التايغا قاس للغاية، صيفها قصير ودافئ، وشتاؤها طويل شديد البرودة. تغطيه ثلوج كثيفة كأنها بطانية بيضاء تمتد بلا نهاية. أما الأراضي فتتنوع بين الغابات الصنوبرية الكثيفة والمروج ذات الحشائش القصيرة، إلى جانب منتزهات طبيعية تتخللها أشجار الصنوبر. تزخر التايغا السيبيرية بكنوز الحياة البرية، فهنا تسكن الدببة البنية الضخمة والذئاب الرمادية وقطط الوشق الفاخرة والسناجب العملاقة، وحتى النمور السيبيرية في أقاصي الشرق الأقصى الروسي. كما تعيش فيها طيور أيقونية مثل النسر الهادر والوطواط الظلي. إن هذه الغابات المترامية الأطراف ميزة طبيعية فريدة على كوكب الأرض، فروسيا وحدها تحتضن نحو 22% من إجمالي غابات العالم، أي ما يزيد عن ثلث الغطاء الغابي العالمي بفضل التايغا الشاسعة. ويحتضن أقصى الشرق الروسي أكثر من 10% من النمور البرية المتبقية على الكوكب. هذا المخزون النباتي الهائل يساهم في استقرار مناخ الأرض عبر احتجاز كميات هائلة من ثاني أكسيد الكربون. لكن ورغم عظمتها، تواجه التايغا تحديات متزايدة. الأنشطة البشرية مثل فتح الطرق وقطع الأشجار وصيد الحيوانات البرية تمثل تهديداً مباشراً لتوازنها. ومع ارتفاع درجات الحرارة واشتداد الحرائق، بدأت بعض الأنواع في التراجع، فيما اندثرت نباتات محلية بالكامل. وقد أظهرت الدراسات أن الجفاف والحرارة نتج عنهما انقراض عدد من الأنواع النباتية وتراجع أخرى بما يقارب الثلث مقارنة بالقرون الماضية.
إن الحفاظ على هذه الغابات البكر سيتطلب جهوداً جبارة لمواجهة التغير المناخي وصون موائلها الطبيعية للأجيال القادمة. وعلى الطرف الآخر من العالم تنبسط الغابة السوداء في جنوب غرب ألمانيا كسجادة خضراء لا نهاية لها، تشرف بهيبتها على الحدود الفرنسية والسويسرية. هناك فوق التلال الجبلية المنخفضة في ولاية بادن فورتنبرغ ترتسم ملامح مملكة غنية بالألوان والأسرار، وعلى مد نظرك تتراءى غابات الصنوبر والتنوب والقيقب، تكتسي بها 70% من مساحة تصل إلى 63 ألف هكتار، فتغدو كغابة أسطورية يسكنها السحر والوقار. تتفاخر الغابة السوداء بتضاريس شاهقة تتسلق قممها لتتجاوز 1000 متر فوق سطح البحر، وتتنفس بين أجواء جبلية رطبة في العلا ودافئة مشمسة في السفوح. المشهد هنا لوحة ساحرة، غابات كثيفة تتمايل بألوانها، مروج جبلية كأنها بساط من الزمرد، وشلالات صافية تتدفق بين الصخور كخيوط فضية متلألئة. في قلب هذه الغابة الأسطورية يزدهر تنوع أحيائي نادر على مستوى أوروبا. تجوب الغزلان برشاقتها، وتتشبث الخنازير البرية بأرضها، بينما تعود الذئاب والدببة لتضيف نفحات من البرية الغامرة. وتحتضن الغابة أيضاً كائنات فريدة، من القنافذ الماكرة إلى السلاحف ذات القرون، ومن الطيور الحذرة كالظلام والبلبل الجبلي، وصولاً إلى الكائنات المحمية مثل السمور الأوروبي وغرير الماء الذي يتخذ الأنهار منزلاً له. تتناثر في هذا المشهد الطبيعي بحيرات صغيرة وأراضٍ رطبة تشكل أنظمة بيئية حساسة تتنفس الحياة في كل زاوية من الغابة. وبفضل ثراء الغابة السوداء بتنوعها الطبيعي، كثيراً ما يطلق عليها لقب الحديقة الطبيعية لأوروبا. غير أن هذا الجمال الأسطوري يواجه تحديات بيئية متزايدة، فقد أظهرت الدراسات أن التغيرات المناخية تلحق أضراراً جسيمة بالبيئات الرطبة، حيث أدى ارتفاع درجات الحرارة والجفاف المستمر إلى انقراض نوعين نباتيين محليين خلال العقود الأخيرة، كما تناقصت أعداد كثيرة من النباتات الأخرى بما يقارب الثلث على مدى 40 عاماً. وباختصار، فإن هذه الغابة الرائعة تواجه خطراً حقيقياً بفقدان تنوعها البيولوجي إذا لم تبذل جهوداً جادة لحمايتها وإدارتها بما يتماشى مع متطلبات المناخ المتغير. السهول الكبرى في أمريكا الشمالية. السهول تكمل منظومة الجمال الطبيعي على الأرض بامتداداتها المترامية، حيث ينفتح الأفق بلا عوائق ويغمرها ضوء الشمس كما لو كان يبارك سعتها. وبينما تخنقنا الغابات بظلالها الكثيفة، تفتح السهول ذراعيها لسماء الفجر الواسعة، وتحتضن القطيع المهاجر والريح العابرة. في قلب أمريكا الشمالية تمتد السهول الكبرى من كندا شمالاً، مروراً بالولايات المتحدة حتى أطراف المكسيك جنوباً. إنها واحدة من أعظم أنظمة الغطاء العشبي في العالم، إذ تغطي ما يقارب 700 مليون فدان، أي ما يعادل نحو 2,800,000 كيلومتر مربع. يزدان غربها بأعشاب قصيرة، فيما يكتسي شرقها بمروج كثيفة، وتشتهر بمزارع القمح الواسعة والبراري الذهبية التي تلمع تحت شمس الصيف الحارقة. هنا تزدهر الحياة البرية بتنوع مذهل، فقد كانت هذه الأرض يوماً موطناً لقطعان البيسون الهائلة التي اندفعت بملايينها عبر الأعشاب المتمايلة، واليوم لا يزال نحو 20,000 رأس بري منها يجوب السهول، إلى جانب حيوانات أخرى مثل الظبي الأمريكي والثعالب والقيوطات وابن آوى الفآري.
وفوق هذه الرقعة الشاسعة تحلق الصقور والنسور، بينما تجوب طيور الأرض كالقطة والبشق المساحات المفتوحة. وفي دفء الصباح تنشط الزواحف والسحالي بين الأعشاب. ولقرون طويلة شكلت هذه السهول ممراً رئيسياً للهجرات الموسمية، إذ عبرتها أسراب لا تحصى من طيور الشمال في رحلاتها الطويلة نحو الجنوب. تنضح السهول الكبرى بجمالها الهادئ، حيث تمتد الأمواج الخضراء والذهبية منبراً للريح تحت سماء زرقاء واسعة. في الربيع تتفتح الأزهار البرية لتشكل بحاراً ملونة تموج بالفراشات، وفي الخريف يتحول المشهد إلى لوحة متدرجة الألوان من الأخضر حتى البني. لكن هذا الجمال المهيب يواجه خطر الزوال، فقد تحولت مساحات شاسعة من السهول إلى مزارع للغلال وحظائر للماشية، وحوالي 40% منها جرى تحويله إلى زراعة كثيفة، الأمر الذي أدى إلى تفتت المواطن الطبيعية وانخفاض أعداد الحيوانات البرية بشكل كبير. ومع مرور الوقت تزداد تهديدات خطورة، من تلوث الأنهار إلى انقراض أنواع بعينها. فالقنية السوداء على سبيل المثال، والتي كانت تربى في هذه السهول، لم تعد موجودة اليوم. إن مستقبل هذا النظام البيئي الفريد مرهون بجهود عاجلة للحفاظ على ما تبقى من برية السهول الكبرى قبل أن تندثر إلى الأبد. في قلب القارة الإفريقية تمتد سهوب سيرنغيتي الذهبية عبر شمال تنزانيا وجنوب كينيا. إنها واحدة من أعظم مسارح الحياة البرية على وجه الأرض، حيث تغطي أكثر من 14,000 كيلومتر مربع من المروج والعشب المتشابك والمتنزهات الشجرية المنخفضة. هنا تنبض الحياة بأضخم تجمعات الحيوانات البرية في العالم. إنها موطن الهجرة الكبرى، حيث تتحرك أكثر من 1,300,000 من حيوانات الغنو، ومعها 150,000 غزال و60,000 زرافة ومئات الآلاف من الكائنات الأخرى في رحلة لا تهدأ بحثاً عن المراعي والمياه. إنه مشهد يأسر القلوب حين تجوب هذه القطعان الذهبية السهول المفتوحة كأمواج متدفقة، تلاحقها النسور وتترصدها الفهود والضباع في صراع أبدي من أجل البقاء. وتزدان هذه الأرض أيضاً بسماء تعج بالحياة، أكثر من 350 نوعاً من الطيور، من النعام إلى الأبومنجل واللقالق وحتى طائر الحباري. وعلى الأرض تعيش الأسود بأعداد تتجاوز 3,000 جنباً إلى جنب مع الظباء الوحشية ووحيد القرن والفيلة التي عادت من جديد إلى سيرنغيتي. مناخ هذه السهوب حاد التباين، مواسم أمطار قصيرة يعقبها جفاف طويل. أما المشهد الطبيعي فهو لوحة بكر، أشجار الأكاسيا ذات المظلة، حرشات الصبار المتناثرة، والصخور الضخمة التي تعرف باسم الكوبجي، تضفي جميعها بعداً أسطورياً على هذه الأرض البرية. إلا أن هذا الفردوس الطبيعي يواجه اليوم أخطاراً من صنع الإنسان، فقد أثار مشروع طريق سريع يعبر متنزه سيرنغيتي الوطني قلقاً عميقاً لدى خبراء البيئة، إذ يهدد بقطع مسار الهجرة الكبرى وينذر باضطرابات بيئية جسيمة. وفوق ذلك تواصل عمليات الصيد غير المشروع حصد المزيد من ضحايا الحياة البرية، بينما تتسبب مبيدات الآفات في تراجع أعداد حيوانات نادرة، ومن بين أكثرها عرضة للخطر وحيد قرن السهوب الأسود الذي يوشك على الانقراض. إن حماية سيرنغيتي والحفاظ على ثرائها الحيوي الهائل
لم تعد رفاهية بل ضرورة ملحة، فهي ليست مجرد أرض برية بل مسرح حي لأعظم عرض طبيعي على وجه الأرض. في أمريكا الجنوبية تمتد سهول البامبا العشبية الشاسعة عبر شرق الأرجنتين وأوروغواي وأجزاء من البرازيل الجنوبية. إنها سهول لا يحدها سوى الأفق، تغطي مساحة هائلة تقارب 760 ألف كيلومتر مربع. تتمتع البامبا بمناخ معتدل دافئ وهطول مطري يتراوح بين 600 و 1200 ملم سنوياً، وقد جعلت تربتها الخصبة منها قلباً نابضاً للزراعة الكبرى، خصوصاً زراعة القمح وفنون تربية المواشي. لكن المشهد الأصلي للبامبا كان لوحة أخرى تماماً، أرض واسعة يكسوها العشب الذهبي، تتناثر فيها الحشائش البرية والأشجار القصيرة، وكانت موطناً لحيوانات مدهشة: الغزال البامبي، الأرماديل العملاق، الثعلب البامبي ذو الأقدام الطويلة، الوشقان والفهود. أما الطيور فقد ملأت سماءها النعامة الأمريكية والبلشون المائي وأنواع لا حصر لها من الطيور البرية. وترتبط البامبا أيضاً بالروح الثقافية للغوشيو، هؤلاء الفرسان الرحالة الذين جابوا السهول، اعتاشوا على ترويض الخيول وتربية المواشي، وشكلوا رمزاً عريقاً للهوية الريفية في الأرجنتين. تزين سهول البامبا الأفق بذهبها الممتد تحت ضوء الشمس، وفي لحظات الغروب تتحول أعشابها إلى إكليل متلألئ يكسو التلال المنبسطة. لكن هذا الجمال لم يسلم من التغيير، فمنذ القرن التاسع عشر ومع وصول موجات المستوطنين الأوروبيين تحولت مساحات شاسعة من المراعي الطبيعية إلى مزارع للحبوب وبساتين وحظائر ماشية. وبينما ازدهرت الزراعة تراجعت الحياة البرية الأصيلة، اختفت مواطن حيوانات كثيرة، وازداد خطر جراف التربة، بل وبدأ التصحر يزحف على بعض المناطق. اليوم تدعو هذه البيئة المدهشة إلى وقفة تأمل وإلى تبني ممارسات زراعية مستدامة تحفظ خصوبة الأرض وتحمي ما تبقى من إرث البامبا الطبيعي. على امتداد قارة كاملة تمتد السهول الأوروبية العظمى، من سلسلة جبال البرانس في الغرب وحتى جبال الأورال في أقصى الشرق. إنها أكبر امتداد سهل متصل في القارة الأوروبية، لوحة طبيعية تتغير ملامحها مع تغير المناخ عبر مساحاتها الشاسعة. في الغرب يسود المناخ المتوسطي، فتزدهر الغابات الواسعة والسهول الخضراء. أما في الشرق فيغلب المناخ القاري، فتنتشر الشجيرات القصبية وتمتزج البساتين الدافئة بالأراضي العشبية، مشكلة مزيجاً من الغابات المختلطة والسهوب. وفي الماضي كانت هذه السهول شبه مغطاة بالغابات، وما غابة بيافوسكا العميقة الممتدة بين بولندا وبيلاروسيا إلا شاهداً حياً على هذا الإرث القديم. اليوم تحولت السهول إلى مركز زراعي ضخم، فحقول القمح والشعير ودوار الشمس تملأ أوكرانيا وروسيا وأجزاء من أوروبا الوسطى، وإلى جانبها تربى المواشي وتزدهر الحياة الريفية. على الحدود بين زامبيا وزيمبابوي يتدفق أعظم شلال على وجه الأرض، شلالات فيكتوريا، أو كما يسميها السكان المحليون موسي أو تونيا، أي الدخان الذي يدوي. ينحدر نهر زامبيزي من ارتفاع شاهق ليهوي عبر جدار بازلتي يمتد لأكثر من كيلومترين. اندفاع الماء الهائل يطلق أعمدة من الرذاذ ترتفع إلى السماء فترى من مسافات بعيدة، ويصنع دوياً مدوياً يزلزل الأفق. وحين يلامس ضوء الشمس هذا الرذاذ المتطاير يتشكل قوس قزح أبدي يكلل الشلال بجمال سماوي لا ينسى. وقد أسر هذا المشهد الأبصار منذ القدم، حتى أن المستكشف ديفيد ليفينغستون
وقف أمامه في القرن التاسع عشر ليخلد اسمه باسم الملكة فيكتوريا ويقدمه للعالم. لكن هذا الجمال المهيب ليس مجرد ماء متساقط، فحول قدمي الشلال تنتشر غابات مطيرة نهرية تزخر بأكثر من 900 نوع نباتي، وتحتضن طيوراً وحيوانات مهددة بالانقراض. إنها جنة بيولوجية فريدة على ضفاف زامبيزي، ومع ذلك يواجه هذا الكنز الطبيعي تهديدات متزايدة، فالجفاف المتكرر وتراجع الأمطار بفعل التغير المناخي ينذر بانحسار تدفق المياه، أما الزحف العمراني والصناعي فيضغط على البيئة المحيطة مهدداً توازنها الدقيق. ومع كل هذه التحديات يبقى مشهد شلالات فيكتوريا متلألئاً برذاذه وأقواسه القزحية من أعظم المناظر التي تبعث على الدهشة في هذا الكوكب الفريد. في قلب القارة الأوروبية ترتفع جبال الألب السويسرية، قمم شامخة يكللها الثلج الأبدي، وتحيط بها وديان خضراء عميقة كلوحة مرسومة بعناية. هنا تتجلى أعظم أماكن التجمد في أوروبا. إنها موطن أكبر تجمع جليدي في أوراسيا، مع أنهار جليدية هائلة مثل أليتش ويونغفراو تمتد ببياضها البارد كأنهار من الزمن المتجمد. تضاريس الألب تحكي تاريخاً جيولوجياً عريقاً، قمم مخروطية حادة ووديان عميقة على شكل حرف يو، وأحواض جليدية نحتت خلال آلاف السنين بفعل تعاقب دورات التجمد والانحسار. أما الحياة فهي تتوزع هنا في مصاطب نباتية مدهشة، كل ارتفاع يحمل نباتات وكائنات فريدة تكيفت مع قسوة البرد، وصارت رمزاً للتنوع الألبي النادر. إنه نموذج حي للتغير البيئي الطبيعي صنعته حركة الأنهار الجليدية عبر العصور، ولطالما ألهم مشهد الألب المهيب قلوب البشر في الفن، في الأدب، وفي الغناء الأوروبي. ظل الألب رمزاً للسكينة والجلال. إن القمم الثلاث الشهيرة إيغير ومونيخ ويونغفراو ليست مجرد جبال، بل أيقونات خالدة في الوجدان الأوروبي. لكن هذه الجبال المنيعة تواجه اليوم خطراً حقيقياً. ذوبان الأنهار الجليدية يتسارع بفعل الاحترار العالمي، مما يهدد موائل كائنات جبلية نادرة، ويزيد من خطر الانهيارات والانزلاقات الصخرية. ولهذا يسابق العلماء الزمن بدراسات وجهود متواصلة لحماية هذا التراث الطبيعي الفريد وتخفيف أثر التغير المناخي عليه. على الساحل الشمالي لجزيرة زاكنثوس يخبئ بحر إيجا سراً من أسراره العتيقة. إنها الكهوف الزرقاء، تحفة نحتتها مياه البحر الأبيض على مدى آلاف السنين في صخور الحجر الجيري الصلبة. أروقة طبيعية وغرف بحرية هائلة تنفتح على مياه صافية بلون يفيض زرقة ودهشة. سر هذا الجمال يكمن في الضوء، إذ تتسلل أشعة الشمس عبر الفجوات المغمورة لتصنع انعكاساً سوريالياً يكسو الجدران بلون أزرق سماوي متلألئ. هنا يمتزج صوت الأمواج بصدى الصخور القديمة، فتتكون سيمفونية طبيعية تهدهد الحواس وتوقظ الخيال. الزائرون يعبرون هذه الفتحة البحرية بالقوارب الصغيرة، يدخلون إلى عالم يبدو خارج الزمن، أو يغوصون في المياه الفيروزية الباردة التي تبعث في الروح إحساساً بالانتعاش والصفاء. وعلى مقربة من هنا يزدان المشهد بمعالم أخرى مثل شاطئ الحطام الشهير نافاجيو، لكن تظل الكهوف الزرقاء أيقونة خالدة للجمال البحري، تتبدل ألوانها مع حركة الشمس لتمنح كل لحظة مشهداً جديداً وسحراً لا يتكرر. في الصحراء الرمادية القاحلة ينهض عملاق ناري اسمه أسكجا، مجمع بركاني أسطوري، كديرات عميقة وبحيرات غامضة.
فيتي بعينها الخضراء المتقدة، وأوشكجوفات بأعماقها الزرقاء الباردة، واحدة من أعمق بحيرات أوروبا. الهواء هنا يثقل برائحة الكبريت، والمنحدرات القاتمة تحرس صمت المكان. هنا يتم تدريب رواد الفضاء في ستينات القرن الماضي، فقد بدا المشهد أشبه بالقمر من الأرض. أسكتجا ليس مجرد بركان، إنه بوابة إلى المجهول، ملحمة صامتة من النور والنار والجليد. لكن مع تسارع التغير المناخي تذوب الثلوج وتتغير ملامح البحيرات، ويبقى السؤال: هل سيظل هذا المشهد البدائي شاهداً على قوة الطبيعة، أم سيتلاشى في صمت أبدي؟ على امتداد الشواطئ الشمالية الشرقية لأستراليا تركض أعجوبة بحرية لا مثيل لها، الحاجز المرجاني العظيم، أكبر نظام للشعاب المرجانية على وجه الأرض. يمتد على مساحة تفوق 300 ألف كيلومتر مربع، حيث تتلاقى آلاف الجزر المرجانية والشعاب المتشابكة وسط مياه استوائية فيروزية صافية. هنا أكثر من 400 نوع من المرجان، وأكثر من 1500 نوع من الأسماك، وآلاف اللافقاريات الغريبة، وحتى كائنات مهددة بالانقراض مثل السلاحف البحرية وأبقار البحر. من السماء تبدو الشعاب كفسيفساء حية، ألوانها تتلألأ تحت أشعة الشمس، وحولها مياه زرقاء عميقة كالياقوت. لكن هذا الجمال مهدد، فبين عامي 2016 و2020 شهد الحاجز 3 موجات هائلة من أبيضاد المرجان بسبب ارتفاع حرارة البحر، ظاهرة مدمرة تحول الشعاب النابضة بالحياة إلى هياكل بيضاء ميتة. إلى جانب ذلك ينهشها التلوث الزراعي، ويضعفها الجفاف وتغير الملوحة، حتى باتت اليونسكو تحذر من مستقبلها المجهول. ورغم كل هذا يبقى الحاجز المرجاني العظيم متحفاً طبيعياً عالمياً، وشاشة عرض ساحرة لألوان الحياة تحت البحر، رمزاً هشاً يذكرنا بأن حماية المحيط هي حماية لكوكبنا كله. وادي الظباء، الولايات المتحدة الأمريكية. في صحراء أريزونا يرقد وادي الظباء، أحد أعجب الشواهد على قوة الطبيعة، فقد نحتت المياه والرمال عبر مليارات السنين ممرات ضيقة متعرجة داخل الحجر الرملي، فشكلت لوحة حمراء وبرتقالية تبدو كأنها مشتعلة تحت وهج الشمس. حين تخترق أشعة الضوء فتحات الوادي تلقي بأعمدتها الذهبية على الجدران المنحوتة، فتكشف عن طبقات صخرية تحكي قصة الزمن في كل منعطف. ليس الزائر هنا مجرد متفرج، بل شاهد على حكاية جيولوجية عظيمة سطرت في أعماق الأرض عبر عصور طويلة. إن وادي الظباء ليس مجرد مشهد بصري ساحر، بل هو سجل جيولوجي حي يوثق ديناميكيات التآكل والتغير التي شكلت كوكبنا في الأزمنة الحديثة. جزيرة سقطرى، اليمن. في قلب بحر العرب تنعزل جزيرة سقطرى التي وصفت بأنها أكثر أماكن الأرض غرابة. لقد انفصلت هذه الجزيرة عن البر الرئيسي منذ ملايين السنين، فصارت نقطة ساخنة للتنوع البيولوجي. نحو ثلث نباتاتها لا يوجد في أي مكان آخر على وجه الأرض، ومن أبرزها شجرة دم التنين الشهيرة بشكلها المظلي وعصارتها الحمراء. هنا تمتزج الهضاب الحجري مع الشواطئ الرملية والوديان العميقة في مشهد طبيعي لا يشبه سواه. لكن سقطرى ليست مجرد ثراء بيئي، فهي أيضاً غنية بالتراث الثقافي، إذ يعيش على أرضها سكان قلائل
يتحدثون لغة غير مكتوبة تناقلوها شفهياً جيلاً بعد جيل في عزلة عن العالم. حديقة جانغجياجي الوطنية الصين. في مقاطعة هونان الصينية ينهض مشهد يكاد يكون أسطورياً، حديقة جانغجياجي الوطنية للغابات. منذ أكثر من 3000 عام ألهمت هذه الأعمدة الحجرية العملاقة التي يبلغ ارتفاع كل منها مئات الأمتار الفنانين والشعراء. أصبحت المنطقة معروفة عالمياً باسم جبال هاليلويا بعد أن استلهمت في فيلم أفاتار. هي موطن لغابات كثيفة تعش بالحياة البرية ومأوى لأنواع نباتية نادرة، وعلى حافتها يمتد أطول جسر زجاجي في العالم ليمنح الزائرين إطلالة مذهلة تجمع بين رهبة الطبيعة وإبداع الإنسان. باب الجحيم، تركمانستان. في قلب صحراء كاراكوم في تركمانستان يشتعل مشهد ناري رهيب يعرف باسم باب الجحيم، واسمه الرسمي فوهة غاز دارفازا. تشكلت هذه الفوهة في مطلع سبعينيات القرن العشرين عندما أشعل الجيولوجيون النار في انبعاثات غاز الميثان للحيلولة دون تسربه، فاشتعل المكان ولم ينطفئ منذ ذلك الحين. يبلغ قطر الفوهة نحو 70 متراً، وتتصاعد منها ألسنة لهب ونفثات من الطين المغلي، حتى إن وهجها يرى من مسافات بعيدة ليلاً كأنها بوابة إلى عالم آخر. إنها تذكرة قوية بمخزون الأرض العميق من الغاز الطبيعي وبالآثار غير المتوقعة لتدخل الإنسان في توازن البيئة. كابادوكيا، تركيا. في قلب الأناضول تمتد كابادوكيا، مشهد يبدو وكأنه من حكاية خيالية تشتهر بتشكيلاتها الصخرية العجيبة المعروفة بمداخن الجنيات، والتي نحتتها عوامل التعرية عبر آلاف السنين من الصخور البركانية الناعمة. هذه المناظر مأوى للبشر منذ عصور بعيدة، فقد حفرت في الصخور منازل وكنائس ومدن كاملة، ما جعل المنطقة جزءاً من التراث العالمي لليونسكو ضمن منتزه غوريم الوطني. كما تمنح رحلات المنطاد فوق كابادوكيا إطلالات لا تنسى، خاصة عند شروق الشمس حين يغمر الضوء الذهبي هذه الأرض السحرية. الحفرة الزرقاء العظيمة، بليز. قبالة ساحل بليز تتجلى أعجوبة بحرية غامضة. الحفرة الزرقاء العظيمة هي كهف من الحجر الجيري انهار منذ آلاف السنين، تاركاً فجوة دائرية هائلة يزيد عمقها على 300 متر، لتبدو من الجو كدائرة زرقاء داكنة وسط المياه الفيروزية الضحلة. تعد الحفرة جزءاً من نظام الحاجز المرجاني العظيم المصنف ضمن التراث العالمي لليونسكو، وهي وجهة شهيرة لعشاق الغوص، حيث يمكن استكشاف مياهها الصافية المليئة بالأسماك والكائنات البحرية، إضافة إلى هوابط حجرية غارقة تكشف فصولاً من تاريخ الأرض المناخي القديم. نفق الحب، أوكرانيا. في قلب أوكرانيا يمتد ممر طبيعي ساحر يعرف باسم نفق الحب. يتشكل هذا النفق الأخضر من أشجار متشابكة تنمو على طول خط للسكك الحديدية، مكونة قوساً طبيعياً أشبه بلوحة أسطورية. يتغير مظهر النفق بتغير الفصول، في الصيف يكتسي خضرة كثيفة، في الخريف يلمع بألوان ذهبية، وفي الشتاء يغطيه الثلج الأبيض فيبدو كعالم من الحكايات. تحكي الأسطورة أن الأزواج الذين يعبرونه متشابكي الأيدي ويتمنون أمنية تتحقق أمانيهم. إنه ليس مجرد مكان رومانسي، بل رمز للتناغم بين الطبيعة وصنع الإنسان. وكيف يمكن لممر عادي أن يتحول بقوة الطبيعة إلى مشهد استثنائي يأسر القلوب؟